واحد الراجل خدام معاه ولده في الحانوت، ومني تيكون غادي الدري للدار مرحبا، مني تيكون غادي اولدي شو قدامك قعد، عييتي عييتي سير للدار تكا مع راسك، اش كاع تجي. واحد الراجل خدام معاه ولده في الحانوت، مني تيكون غادي الدري في العشية للدار حيد داكشي، راه هي شوف راه هي حداك، راه عاد هذا اخر دايرو حدا زبي في ليبان هذاك هاو، ايوا دير راه الا بغيت تصور مول القرد جاورو، واش في راسك الصورة دابا شي وقع عليها ولا لا؟ ايوا انت ما عارف شي، حنا داخلين في هذاك الخرا وكنعرفوا الصداع ديال داكشي اش فيه. ملي تيكون غادي الدري في العشية للدار تيقول ليه باه الا مشيتي يا وليدي للدار قول لامك راه قال لك با راه بايدوي معاك في التليفون. مني كيجي الدري عند امو تيقول لها قال لك با راه بايدوي معاك في التليفون، المرا تدير بحساب هذيك الليلة تليفون. هذاك النهارات واقيلا مخاسمه معاه ولا داكشي، جا عندها ولدها قال لها قال لك با راه بايدوي معاك في التليفون، قالت له سير وليدي قول لباك التليفون راه خاسر. جا عند باه قال له با ها قالت لك امي التليفون راه خاسر، قال له سير وليدي عند امك قول لها قال لك با راه الا ما بغيتي تدوي معاه في التليفون راه دابا يمشي يدوي في التليفون ديال الزنقة. جا تيجري الدري عند امو قال لها امي راه قال لك با الا ما بغيتي تدوي معاه في التليفون راه دابا يمشي يدوي في التليفون ديال الزنقة. قالت له سير وليدي قول لباك والله، ومشات تدوى في التليفون الزنقة، يا تيجي قال لي دايرة في الدار téléboutique. دابا تشوف السي عبد المجيد كي داير، الله يعطيك الخير يا سيدي، الله يكرمك، الله يفتح عليك. وقف وقف وليدي واسكت تبين علينا العياقه ديالك. شحال هادي؟ بدا ولاد اليوم 2 اورو يا ولد، باش تعرف الفلوس تاع على برا. هاد لا شتي تقول 100 ريال ياك، 400 ريال ديالنا حنا، ها هي شتي عجلها عجلها لي يقولبوني فيها ولاد القحاب. واحد اخر برقاق، هادي غنعاودها لكم على البرقاقه. وقعد في واحد القهوة وكاع اللي قعد كيبدا يدير فيه، ما يقعد واحد خينا كما قعد هذاك الراجل راهو داير نضادر، هو يدير فيه داك البرقاق، هو يدير هذاك منضادر كيحك عينيه فوق النضادر، والبرقاق تلفات لدين مو الحقيقة. هو يعاود تاني دار فيه ديك ها، هو يلقى تاني هذاك منضادر تيدير، ما عقلش داك البرقاق امتى ناض عنده، قالوا اشريف وإلا كلاوك عينيك وحيد نضادر وحك عينيك. قال لي على ولد القحبه الا كلاك زكوك تحيد السروال لا تدي ها. اضحك معاك الركعة، واحد بيقول الحياة بحال هذا. مشى عند واحد الدكتورة قالت لي ديك الدكتورة اش كيضرك؟ عرفتي اصحاب اللحي؟ قال لي لا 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 حيا في دين تيضرني واحد العضو. اش كيضرك؟ واحد العضو. اش من العضو؟ واش كتعرف هنا راه السبيطار هذا خبي دراك حشم، راه ما عنديش. هاني جاي لقاك فوق هاد البياص، وريني اش من عضو كيضرك. مشات رجعات لقات بولحية قلواني فوق البياص. غير وقفات قالت لي فين هو العضو اللي كيضرك؟ قال لها واحد الشاب عندك بولحية. وشافت عليك الدكتورة قالت لي وهذا راه ماشي عضو الفقيه، هذا راه برنامجي هذا. على هذا عضو pharmacien، ها هو يبان لي باه معاهم داير الصف. وقال له اش كدير هنا الوليد؟ قال له انت كتشوف وليدي طبون امك فين وصلنا هذا. ولد القحبه يا قلت لكم اللي قالها الله يلعن طبون امه. عارفكم انا كضحكوا ولد القحبه. انا والبشناس دايما تيسبونا ولاد القحبه. اعطاك كبايه زينة عنده السم ولد القحبه، اعطاها ليه ناقصه ناقصه عنده ولد القحبه. ومجي الثاني تيعاود عليه يمشيو للحومه. البارح كنا في جامع بنا واحد الشيباني واحد ولد القحبه واللي قالها الله يلعن بو الطبون امه. انا قلتها لك ولد القحبه مسبقا. انا ها انت انا راه دابا نوريك الاخر، ها هو هنا. اذا تهضر معاه تيقول لك ها راه عارف انا دوك القوالب شحال باش تشري شيباني، راه انا كنعرف الحوايه بالبلوتوث. حل كرك ونسيفتو عندك. صافي ضحكتو. الوالدين ديالو حيين، الله يمتعنا ويمتعكم برضاهم، الله يبعدنا ويبعدكم من شرهم وبلاهم. قول امين. اللي غادي يمشي طريق زينة الله يعاونو عليها، اللي غادي يمشي طريق خايبة الله يردو منها. فضل من الله وابشر المؤمنين والحمد لله رب العالمين. هاد البركة حلال مطيب. لا لا فينهم هادو؟ هاك هاهم عطينا انت وحده ونص. قال لك 6 الحويات تكفي، هاك عطيناها وحده ونص. ونص ما تعرفيش كيفاش عمك عرفتي نص من يقرب يجي يهرب كرك. والشباب راه كاين اللي عارف دابا ليك الهضرة وكاين اللي خزك بالعالي باش تضحك معاه، والله العلي العظيم. ها انت هو الشيعة. واحد خيلة تزوج 3 العيالات، وحده محاميه. اسكت شوية، ماشي استاذه راهي معلمه. استاذه عرفتي شحال باقي لها باش تولي استاذه ولد القحبه؟ وحده محاميه وحده معلمه ووحده. يا قالوا الاخرين لا تلقتي هذيك المحاميه خلي المهندسه كتقاد البلانات وبخير وتعاون معاك على الزمان. قالوا حتى هي بغيت تلق القحبه يما. قالوا علاش؟ قالوا حتى هي انت القيم كان بغي يدير معاها شي حوية كاتبلك عليا بنت القحبه كحاز 50 سنتيم لهاد الجيه، كحاز ربع متر هنا، رجع 6 سنتيم للور، ما كتقاد ليا ال plan حتى تيفشل ليا هاد القلاوي. يا واش غدير؟ قالوا غنخليها المعلمة بركة. قالوا علاش؟ قالوا المعلمة هي كنجيبو فيها كتقول لي مسح السبوره وعاود من الاول. عاود من الاول ولد القحبه تيتقادر امك التفاصيل اقعد على هذا. هو خوا هذاك القنت زيد شوية الله، زيد شوية هي سير. نعم سيدي. مالو جعيالات وفرقهم انت وياه حسيتيه يدير بحالو. هو اللي رجع يا دير انت ثلاثة. قال لي طلقتها الحواله. رجعوا له الزنازن مالو؟ شي وحده ديال الزنازن واخا. وحده في الفيسبوك ديالك تيقول ليه اي هذا نعاودك وحده من غير هذيك اللي شتي كاع انت في الفيسبوك.